السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم على قناة صابر للمعلومات. إن شاء الله اليوم راح نتطرق إلى درس كيفية تنظيف الحاسوب وتسريع الرام. نبدأ على بركة الله. أول حاجة كنصح بها أخوتي لافوطو اللي كتحطوها في البيرو. لافوطو اللي كتحطوها في البيرو يعني من الأحسن أنها يعني تكون ماشي صورة متحركة، تكون صورة عادية، ما تكونش صورة متحركة. الخطوة الثانية هي أنكم غادي تدخلوا ماي كمبيوتر. من بعد غادي نجيو لديسلوكال سي، ندخلوا بروغرام على بروغرام فايلز. هادوما لي بروغرامات اللي عندهم اصالين في الاورديناتور. هاد لي بروغرامات هادو اللي مأصلين في الاورديناتور كاينه منهم اللي حنايا قمنا بالحذف ديالهم، ولكن باقي الملفات ديالهم كيتواجدوا لينا في ديسلوكال سي، وهذا هو المشكل. انا متاكد اي واحد غادي يدخل ديسلوكال سي ديالو وغادي يلقى مجموعه ديال الملفات ديال لي زابليكاسيون اللي قام بالحذف ديالهم، ولكن باقيين كيتواجدوا ليه ديسلوكال سي. يعني من الاحسن كنصحكم اخوتي انكم تفيريفيو دائما ديسلوكال سي. يعني فيما تقوموا بالحذف اي برنامج دخلوا السي وتاكدوا بانه راه تم الحذف الملفات ديالو كامله. الخطوه الثالثه اخوتي هي انكم غادي تضغطوا على زر ويندوز، من ثم غادي تضغطوا على زر ار. من بعد غادي تكتبوا بريفيتش، نضغطوا على اوكي، نضغطوا على كونتيني. كما كتشوفوا هاد الملفات هادو كاملين اللي هنايا خصنا نقوموا بالحذف ديالهم. غادي نضغطوا على كنترول ا، غادي نعملو سوبريمي. ننتظروا بين ما يتم حذف كل الملفات الزائدة. نديرو انيري. من بعد غادي نجيو نكتبو تامب، نضغطو على زر ويندوز ار، نديرو كوبي، نديرو كولي، نضغطو على اوكي. قوموا بالحذف كذلك لهاد الملفات اللي عندنا هنايا متواجدين تامب. بعد غادي نجيو نكتبو كوبي، نكتبو يعني الرمز ديال 100% زائد تامب زائد الرمز ديال 100%. غادي نضغطو على زر ويندوز ار، نديرو كولي، نضغطو على اوكي. كذلك غادي نمسحو عند جميع الملفات اللي عندنا متواجدة هنايا، نقومو بالحذف ديالها، نضغطو على سوبريمي، نبداو انيغي. انا متاكد اخوتي هاد الخطوات هادو اللي غادي نوريهم لكم اليوم غادي تتبعوهم، انا متاكد غادي يولي عندكم الاورديناتور سريع. من بعد باقي اخر اختيار، غادي نديرو كوبي، نضغطو على زر ويندوز ار، كذلك نديرو كولي.
كما كتشوفوا اخوتي دابا غادي نجيو لديماغي. ديماغي من الاحسن تعملوا هنايا 10 سكوند وتعملوا ابليكي. غادي نجيو لديماراج. ديماراج نضغطوا هنايا. هنايا خوتي هنايا هذا ديماراج، يعني ملي كتكون الويندوز غادا ديماري شنو هما البروغرامات اللي كيديماريو مع الويندوز. يعني من الاحسن انكم ديزاكتيفيو كلشي، من الاحسن انكم ديزاكتيفيو جميع البرامج، يعني باش النظام انه ملي الويندوز بغات ديماري ما يلقاش شي مشكل في الديماراج. يعني من الاحسن كنصحكم انكم تخليو يعني اونتي فيروس. اونتي فيروس اللي تقدروا تخليوه، يعني سهله باش انكم ديزاكتيفيو، ولا بحال مثل دابا انا من هذا اكتيفي اولا ديزاكتيفيه، يعني الامر سهل. دابا غادي ندوزو ان شاء الله. دابا غادي ندوزو للخطوه الرابعه. غادي ندخلو ماي كمبيوتر. غادي نجيو لديسلوكال سي ونضغطو بزر الفأرة الايمن ونعملو بروبريتي. غادي نضغطو على نيتواياج ديسك. نقومو بالانتظار شويه بيد ما. كما كتشوفوا هادو هما الملفات اللي عندنا هنايا، ملفات زائده اللي عندنا في الديسلوكال سي، نحطو عليهم علامة صح. غادي نضغطو على نيتوايي لي فيشي دي سيستم. العملية تاخد منا شوية د الوقت، ننتظرو شوية. كيف ما كتلاحظوا ان هاد العملية هادي كتاخد لينا شوية د الوقت، غادي نقوم بتسريع الفيديو ونرجع لكم. من بعد ما رجعنا لكم كما كتلاحظوا هذه هي الملفات، نقوم بالحذف ديالها، نحطوا عليها علامة صح. يعني كيف ما كتلاحظوا عندنا هنايا 9 ديال الجيجا و 99، هادو كاملين ملفات زائدة في الويندوز، نقوم بالحذف ديالهم. غادي نضغطوا على اوكي. غادي نضغطوا على سوبريمي لي فيشي وغادي ننتظروا. بالنسبه لهاد العمليه هادي حتى هي تاخذ لينا الوقت، غادي نقوم بتسريع الفيديو ونرجع لكم. من بعد ما رجعنا لكم اخوتي، كما كتلاحظوا اننا قمنا بحذف 9 ديال الجيجا، يعني الامر انه خدا واحد الوقت شويش طويل. المهم نفس النافذه ديال ديسلوكال سي، غادي نضغطوا على اوتيل، من بعد غادي نضغطوا على اوبتيميس. غادي نختاروا ديسلوكال سي، نضغطوا على اوبتيميسر، نضغطوا على اناليزي. المهم اخوتي راني قمت بتسريع الفيديو على حسب انه راني كياخد وقت كتير. المهم كتوصلنا في 100%، يعني كنكونوا اننا سالينا الخطوات ديالنا. غادي ندوزو الخطوه اللي من مور هادي. بعد الخطوه هادي غادي ندخلو ماي كمبيوتر. غادي نجيو هنا ونضغطوا على زر الفأرة الايمن، نضغطوا على بروبريتي. غادي نقوموا بالضغط على بارامتر سيستم افونسي. غادي نضغطوا على بارامتر. هنايا من الاحسن، هذا احسن اختيار. احسن اختيار هو انكم تعملوا هذا الاختيار هذا. الاختيار هذا غادي تخليو هذه بوحديتها اللي ماكتيفيا على حسب
انكم تقدروا تشوفوا لي فوتو ديالكم، يعني بلا ما انكم تدخلوا تقراو لي فوتو ديالكم ولا لي فيديو يعني كيبانوا قبل. يعني من الاحسن ننصحكم انكم تخليو غير هادي وتعملوا ابليكي. من بعد غادي نجيو نضغطوا هنا نقوموا بزيادة في سرعة الرام. هنا الرام شحال ما كانت عندكم، 8 جيجا ولا 12 جيجا، كانت عندكم 2 جيجا ولا 8 جيجا ولا 4 جيجا، ردوها 8 جيجا. كتجيو هنايا كتكتبوا كيكون عندكم هذا الاختيار هذا الاول، يعني كتحيدوه، كتعملوا شي علامة صح وكتعملوا علامة صح هنا، وكتكتبوا هنايا 8000 ميجا، يعني هي 8 جيجا وهنا 8 جيجا. كذلك ديس لوكال دي حتى كتعملوا فيها 8 جيجا 8 جيجا. كتبوا اوكي. كيطلب منكم انكم تروديماريو لورديناتور ديالكم، كتروديماريه كتولي عندكم الرام يعني سريعه. من احسن البرامج اللي كنستعملهم هو هذا جيت كلين. هذا نخلي لكم الرابط اسفل الفيديو، قوموا بالتحميل ديالو. صراحه هذا البرنامج هذا رائع، يعني سهل في الاستخدام. يعني كنضغطو هنا كنجيو كنعملو اناليزي اي ريباري الريجستر، كينيطوي الويندوز، كينيطوي ابليكاسيون، كينيطوي راكورسي، وكينيطوي كذلك الرام. هذه هي المميزات اللي في هذا البرنامج. انا نخلي لكم الرابط اسفل الفيديو، سهل في التحميل. المهم اخوتي البرنامج ها هو كما كتشوفوا، يعني صافي سهله، يعني انه نيطوينا الرام ديالنا، نيطوينا ريجستر لابليكاسيون ويندوز. هذا البرنامج هذا كنصحكم به، تيليشارجيوه انستالوه في الاورديناتور ديالكم، يعني صراحه غادي يعجبكم بزاف. المهم كندخلوا جوجل كنكتبوا جيت كلين، كنضغطوا كنتظروا شويه. هذا هو الموقع اللي غادي ندخلوا باش نتيليشارجيو هذا البروغرام. كنقوموا بالضغط على الموقع. كما كتشوفوا هذا هو البرنامج. كنضغطوا على فري داونلود، كنقوموا بالضغط على داونلود ناو. كنتظروا شويه. كما كتلاحظوا ان البرنامج يعني بدا في التنزيل. كنتمنى انكم تكونوا استفدتم من الشرح ديالي، وكنتمنى انكم تشتركوا في القناه وما تنساوش اللايك والتعليق، وشكرا بزاف بزاف لكم.